السلام عليكم. معكم أيمن الحجي، 22 سنة، كوفونداتور بالبراند. معكم يونس إيديوم، 20 سنة وكونفونداتور ديال البلاند. واليوم غادي نهضر لكم على البلاند. البلاند جات من الكلمة الإنجليزية بلاند واللي كتعني خليط، حيت حنا في البلاند كنجمعوا ما بين الفن والتكنولوجيا وريادة الأعمال. في المدينة ديال كيزنيت كاينين بزاف ديال الشباب اللي كيعبروا على راسهم عن طريق الموسيقى والمسرح، وهما دو زاسبي ارتستيك اللي مهمين ومزيانين بزاف. غير حنا في البلاند بغينا نعطيوهم واحد المجموعه ديال زاسبي ارتستيك اخرين اللي يعرفوا بلي راه يقدروا يعبروا على راسهم عن طريقهم، باش ما يكونوش حابسين راسهم وما يكونوش كيخلقوا قيود لراسهم براسهم. في العالم اليومي ديالنا التكنولوجيا كتغير نمط العيش ديالنا، وفي المستقبل المرتقب انها غادي تغير بشكل جذري الطريقه باش كيتعاملوا البشر وكيفاش كيعيشوا الحياه ديالهم. وما بين الاحصائيات اللي قام بها المنتدى الدولي للاقتصاد كتقول بان 65% من الاطفال اللي كيدخلوا المدرسه دابا واللي كاينين في المدرسه الابتدائيه غادي يخدموا في مهن ما كتواجدش الان في العالم. داكشي علاش حنا في البلاند غادي نستعملوا التكنولوجيا باش نوجدوا هذه الاجيال القديمه للتغيرات اللي غادي تطرا في العالم. حسب واحد الاحصائيه قامت بها المندوبيه الساميه للتخطيط كتقول بان في المجال الحضري 45% من الشباب عاطلون. وملي كنجيو نشوفوا ما بين الاسباب ديال هذا المشكل كنلقاو ان مجموعه من الشباب كيتسناو عوامل خارجيه يخلقوا لهم فرص الشغل. داكشي علاش حنا في البلاند تبنينا رياده الاعمال كحل لهذا المشكل، لاننا غادي نحفزوا هاد الشباب على انهم يخلقوا فرص الشغل لنفسهم وفي نفس الوقت للشباب اخرين. باش المشروع ديالنا ينجح وخاصه في العام الاول غادي خصنا نكوفريو لا شارج فيكس ديال هذا السباس اللي كنحاولوا نكريوه. باش نكوفريو هذا الشارج كنقلبوا على 30 عضو اللي غادي يتبرعوا لينا بواحد المبلغ ديال 1200 درهم اللي غتكوفري لنا كاع لا شارج فيكس ديال العام الاول، منها الضوء، الماء، الكرا، الانترنت. ومن بعد غادي نوليو نقلبوا على دي سبونسور بريفي ومنظمات دوليه وحتى وطنيه اللي غادي يعاونونا باش نيكيبيو هذا السباس باش يولي صالح للنوع ديال ليزاكتيفيتي اللي كنحاولوا نديروهم. الهدف ديالنا من البلاند هو نخلقوا واحد النوع ديال الشباب اللي يكون متوازن، محفز وشغوف، وهذا الشيء غادي نوصلوا ليه عن طريق 200 اكتيفيتي تقريبا اللي غادي دار على طول السنه، مفرقين على لي زاكس اللي ذكرنا قبيله اللي هما الفن، التكنولوجيا ورياده الاعمال. وهاد الانشطه اللي غادي نديروها في البلاند غادي تعاون الشباب على تنميه وتقويه بعض المهارات المهمه، وما بين هذه المهارات القدره على التحليل والتفكير النقدي والقدره على بناء شخصيه وهويه. هادشي كامل غادي نقدروا نلخصوه في ثلاثه ديال المصطلحات. الاولى هي اكسبوزيسيون، بمعنى كنحاولوا نجيبوا للشباب شي حوايج جداد عليهم باش يعرفوهم. الثانيه هي لا ريفليكسيون، بمعنى كنعطيو للشباب الوقت باش انهم يختاروا الامور اللي مزيانين ليهم ويخرجوا بالنتائج ديالهم. والثالثه هي برودكسيون، بمعنى انتاج، ما غاديش نبقاو غير في المرحله ديال التلقين ولكن غادي يوليو الشباب كينتجوا امور خاصه بهم.